Coucou، parce que رمضان راه قريب، جبت لكم ثلاث وصفات تاع ثلاث مقبلات بزاف هايلين. الاولانية نحتاجو باذنجان مشوي، نرحيه مع سنينات تاع توم، ملح وشوية تاع الكمون. من بعد نزيد عليه jus citron، نزيد عليه yaourt nature، تقدروا تستغناو عليه، et bien sûr طحينيه اللي هي مكون اساسي. نكمل نخلط كلش باش يمتزجوا لي المكونات. La deuxième recette نحتاجو فيها حميصه، انا كنت بيتها ليلة كاملة في الماء، من بعد غليتها في الماء والملح، نحيت لها القشرة الفوقانيه ورحيتها مع شوية توم، pot de yaourt، jus citron et bien sûr طحينيه. La troisième recette اللي هي حميص، je sais que chaque région en Algérie كيفاش يديروه، moi personnellement نحب نديروه بهذه الطريقة: نشوي فلفل حار، نشوي معاه طوماطيش، نحطهم كامل كيف كيف، نزيد معاه فلفل دريس حب نحيلو الزريعه تاعو، حبيبات تاع زيتون، توم، ملح، فلفل الكحل، شوية تاع كمون، ونخلطهم كامل كيف كيف. نرحيهم برك، ما نرحيهش بزاف باش ما يجينيش liquide، نخليه هكذاك شوية شاد روحو. اذا عجبتك la vidéo نقول لك ديري لي like، ديري لي abonner باش ما تراطيش les vidéos اللي راهم جايين.